من المها ويعيش في الصحراء أيضا. ينشط الدقدق قبل شروق الشمس وبعد غروبها مباشرة، لكنه يرتاح من حرارة الجو نهارا. للدقدق غدة تحت كل عين من عينيه، يستخدمها في ترك رائحته على الأشجار، ويتميز أيضا بأنف مرن وحساس للرائحة. لظبي الدقدق صوت نداء غريب عند إحساسه بالخوف، فهو يصيح زيك زيك، وهذا هو سبب تسميته، لكنه ليس حقا.